من ضمن الحاجات الجميلة اللي اتعلمتها وفرقت معايا جدًا في حياتي، حاجة علّمها لي مدير كنت باشتغل معاه. المدير دوّة بيعتبر في وجهة نظري من الناس اللي هم قائد مش مدير، عشان في فرق كبير. ولو عايزين يعني بعد كده أبقى أقول لك إيه الفرق ما بين المدير والقائد، أبقى أقوله لك، لإن هو الموضوع يعني كبير شوية يعني. ولكن هو كان قائد بمعنى الكلمة. المهم إن الراجل دوّة علّمني حاجة في مرّة عمري في حياتي ما أنساها مهما حييت يعني. هافضل فاكرها له طول عمري وأفضل أشكره عليها وربنا يجزاه كل الخير. كان شغلنا عبارة عن إننا إحنا في target لازم نعمله، الtarget دوّة كان مربوط بحاجة اسمها سداد وإنتاجية. إنك لازم إنك أنت كنا بنشتغل في شركة بتطلّع حاجات بالتقسيط والكلام دوّة. فالمفروض إن إحنا بنعمل target إنتاجية، لازم إن أنت تبيع بمبلغ معين طول الشهر، ولازم إنك أنت تسدد المديونية اللي موجودة جوه المحفظة بتاعتك أيًا كان عندك 20، 30، 40 واحد، كل واحد مثلًا عنده بتاع 1000 وكذا أو 2000 وكذا، لازم إن أنت تلم السداد ده في وقت معين. فطبعًا اللي ما يلمش لازم يبقى نسبة لازم يبقى نسبة السداد والإنتاجية بتاعتك الاتنين 98 عشان تاخد راتبك كامل، وتاخد البونص كمان اللي بينزل لك عليه، لأن أنت عارف إن الرواتب بتبقى ضعيفة يعني. فالمهم في مرة من ضمن المرات ما عملتش يعني كان في شخص واحد بس القسط بتاعه كبير شوية، فهيخلّيني إن أنا أعدّي ال98%، يخلّيني إن أنا أقل منهم، فبالتالي هيأثّر على راتبي ويأثّر على البونص بتاعي في نفس الوقت يعني. فكنت قاعد مهموم، زعلان، يعني الراتب أصلًا صغير، يعني حاجات بسيطة، وبعدين أصلًا المحفظة يعني بتاخد برضه عليها حوافز صغيرة، فأنت مش هتلاقي ولا الراتب ولا هتلاقي كمان البونص، فالدنيا خربانة. فالمهم قاعد زعلان، طبيعي. هو لمّا شافني إن أنا زعلان ومتضايق، هو كان حبيبي جدًا، فقال لي يعني إيه يعني، هو عارف إن أنا متضايق من إيه، ولكن سألني سؤال خلّاني إن أنا هو هنا اللي كانت تكمن فيه الخلاصة بتاعة القصة يعني. قال لي: "أنت قصّرت والّا ما قصّرتش؟" رديت عليه وقُلت له: "والله يعني أنت كان كل حاجة على إيدك يعني." قال لي: "آه يعني أنا يعني ما لكش علاقة بيّا أنا، ما لكش علاقة باللي أنا باقوله، أنت ما بينك وما بين نفسك، قصّرت والّا ما قصّرتش؟"